السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، ان شاء الله تكونوا بألف صحة ولهنا، ان شاء الله تكونوا ديما مهنيين وديما لاباس عليكم. اليوم راح نديرو حلوة خفيفة للقهوة، سهلة ومهله وتوجد في تمتم. واش لازمني في هذه الكيفية؟ انا عندي هنا حبه تاع البيض، علبة تاع ال yaourt، la vanille، الزيت والسكر والفرينه، وحده تاع الخميره كيميائية. السكر والزيت نوزنوه بهذا. ندير اول حاجة حبه تاعي تاع البيض، عفوا، حبه تاع الياغورت، السكر، ونخلط مليح المزيج هنايا. نزيد له حبه تاع البيض هنا ونخلط، نزيد لها الزيت هنا، نضيف لها القارص هنايا، نزيدو la vanille، نديرو الفرينة، نديرو نص paquet تاع خميره تاع الحلوة هكذا، ونخلطو حتى تصبح لنا عجينه طرية. هيك حتى تصبح عجينه طرية هكذا، نشكلوها كريات، نديرو كويرات صغار هكذايا، شكليها هكذا على شكل اصبع، وبيها هكا في الوسط وحطيها هكذا. ديري ليك نشعل المقله، دير الزيت تاعي تسخن، كي تسخن مليح قلبيهم هكا هنا، ونديرو لهم كي يطيبوا نديرو لهم sucre glace هكذا، يرشوهم.